السلام عليكم ومرحبا بكم من جديد على القناة. تتمة للرحلة ديالنا. كما سبق ليا وريتكم في الفيديو السابق اننا في جبال سموكي ماونتنز اللي كاينين في ولاية تينيسي وايضا كاينين في نورث كارولاينا اللي الان كنتواجدوا فيها. هاد ال village هذا جاي في الحدود ديال تينيسي ونورث كارولاينا. احنا الان بالضبط في مدينة شيروكي اللي متواجدة في نورث كارولاينا. مرحبا بكم اذا معنا، وخلينا نمشيو نديرو شي جولة في هذه المدينة الرائعة. هاد ال village او هاد المدينة هي مدينة صغيرة، كتمتاز بالطبيعة ديالها الجبلية، بالجو الرائع، الماء يعني الواد دايز. بالمناسبة هذوك الناس اللي كنا شفنا في الفيديو السابق كانوا كيهبطوا بداك les chambres à air مع الواد، راه كياخذوهم الناس، كياخذوهم من هنا. كاين واحد l'agence فين كيخلصوا وكيديوهم باش كيطلعوا حتى الفوق، ومن بعد كيبقاو هابطين مع الواد حتى كيوصلوا لهاد المدينة هادي او هاد ال village. احنا الان داخلين لل centre ديال هذا ال village. هنايا كاين محلات تجارية، كاين des cafés، des restaurants. كاين هاد المنطقة هادي معروفة بالهنود الحمر، يعني كاينين هنا بعض المنتوجات، بعض الالبسة ديال الهنود الحمر، يعني كيبيعوهم على حسب اللي باغي يدي معاه شي تذكار او لا شي حاجة بحال هكا. يعني كاين ما يدار، كاين ما يتشرى، كاين ما يتشاف. Village صغير calme، كيكونوا عاوتاني منازل متفرقة يعني في الجبال. يعني الحركة كاينه في هذا ال village هذا، الحركة منعشه. هذا هو ال transport اللي كيديو فيه هاد ال chambres à air وفين كيركبوا الناس باش كيديروا هاد ال activité هادي، وكيبقاو هابطين مع الواد. الحاجة اللي زوينة ان الواد ما غارقش، يعني الواد كيبان كبير ورغم ذلك ماشي شي واد غارق، يعني بحال الاودية بحال داك اللي كنشوفو في مناطق اخرى كيكونوا غارقين بزاف وكبار. هادو الحمد لله يعني كيكونوا بحال هاد الشكل زوينين، والانسان يعني ما يخافش. وكيعوموا هنايا في هاد البلاصة هادي عاوتاني، يعني مناظر رائعة. اذا من بعد ما سالينا الجولة ديالنا في شيروكي، حنا الان غاديين لواحد الشلال كاين في هاد الجبال، بعيد على هاد مدينة شيروكي بشي 15 حتى ل 20 دقيقة. ما نقول لكمش يعني على الجو كي داير هنايا. الجو دغيا كيتقلب، كطيح الشتا يعني بكثرة مجهده بزاف، ومن بعد عاوتاني كتبان الشميشه، وعاوتاني كيتغير، عاوتاني طيح الشتا. المهم حنايا مواكبين مع هذا الجو هذا وصافي، خليكم معنا. هنا الدرج بدا يصغار. ضياقو. واخيرا وصلنا. عرفتوا شحال من درجه؟ الصراحة ما حسبتش، ولكن طالعين في الجبل هكا في الدروج، يعني الرياضة اللي باغي يدير الرياضة هي يجي لهاد البلاصة يطلع مع داك الدروج. عييت صراحة، كيعيو، ولكن المنظر اللي غادي تشوفوا واعر، سبحان الخالق، مناظر روعه. واخا نوصف لكم ولكن ماشي بحال الواقع. منظر الصراحة واعر. من بعد ما طاحت الشتا الدنيا تلطفات شوية، الجو ولا زوين، مبقاتش ديك الحرارة. حنا قربنا نوصلوا للشلال تقريبا، بعيد بشي 15 دقيقة على ديك المدينة الصغيرة اللي شفنا، ديك شيروكي، ما بعيدش عليها بزاف. اذا حنا وصلنا، هذا هو الحد، نمشيو نشوفو الشلال اللي قالوا لنا. Good. Good, you want this one? Okay. نتمنى تكونوا استمتعتوا معنا بهذه الرحلة. ما تبخلوش عليا بال like والاشتراك، بارطاجيو مع les amis ديالكم. جبال سموكي او Smoky Mountains كتستحق الزياره، كتستحق الواحد يمشي يشوف هاد الجبال، خصوصا الناس اللي عايشين هنا في امريكا، يعني الجالية الامريكية العربية اللي في امريكا. اماكن رائعة جدا في هاد الجبال. كاين اماكن ما شفناهاش لان ضيق الوقت، يعني نهار كامل دوزناه في هاد الجبال، ورغم ذلك ما شفناش اماكن واحدة اخرى. نهار واحد يعني ما يكفيش صراحه. نتمنى ان شاء الله مرة اخرى نعاودوا نزوروا هاد الاماكن هذه. شكرا لكم جميعا، وما تنساونيش الدعم ديالكم. الى فيديو اخر ان شاء الله غادي نواصلوا الرحلة ديالنا من مدينة جاتلينبرغ بولاية تينيسي. الى اللقاء.